فيه رجاء. ايوا ها المغرب بلاد الاسلام، بلاد المسلمين، وهذه هي بلاد المسلمين. كنموتوا بالعطش، هانتوما كيديروا لينا المهرجان، الله ياخذ فيهم الحق. هذا هو المغرب. واش هادو هما المغاربه؟ فين حقوق الانسان؟ فين الناس اللي غيدخلوا في هادشي ويشوفوا هاد العذاب اللي كنعيشوا حنا ودايرين لينا المهرجان؟ ما بقات عندنا حتى قيمه في هاد البلاد هادي. اجيو تحاسبوا مع هاد الشفاره، شوفوا واش تيديروا لينا. بلا شك أننا كنا عارفين أن بلادنا في السنوات الأخيرة غادي تهتم بالبناء ديال البنيات التحتية، وخصوصا السدود اللي وصل العدد ديالها في سنة 2023 لما يفوق 200 سد. ولكن رغم هادشي كامل بلادنا كتعيش الخصاص من ناحية المياه. ولا طرحنا السؤال علاش بلادنا كتعيش هاد الخصاص، كنا غادي نجاوبوا بعضياتنا بجواب واحد، هو أن بلادنا في السنوات الأخيرة كتعيش أزمة الجفاف. واش كتظنوا أن الجفاف هو السبب الوحيد ديال هذا المشكل ديال الماء؟ بطبيعة الحال غادي نجاوبكم باللا. المشكل ديال قلة الماء في المغرب راجع لبزاف ديال الأسباب، منها سوء التدبير، استنزاف الفرشة المائية من بعد ما ولا المغرب كيدير واحد النوع ديال الصراعات اللي بالنسبة لينا دخيلة، يعني الفلاح المغربي القديم ما كانش كيديرها، والفلاح المغربي الجديد ديال عصرنا الحالي ولا كيديرها، بحال زراعة الأفوكا وزراعة الموز وزراعة بعض الأنواع ديال الحوامض، وحتى تعويض الدلاح المغربي المحلي اللي كان في السقي ديالو ما كيحتاجش الماء بزاف بدلاح أجنبي اللي كيستنزف بزاف ديال الماء، خلق مشاكل كبيرة في بعض المناطق ومن ضمنهم زاكورة. وكيف ما كنعرف أنا وانت بأن الماء ضروري باش نعيشو، راه بزاف ديال الناس بزاف ديال المناطق كيعانيو بالنقص ديالو، وبعض المرات كيكون منعدم، يعني الماء ما عندهمش ولا بغاو يجيبوه كيعيشوا الويلات. وهادشي اللي خلى بزاف ديال الناس في هاد المناطق يستنكروا هاد الوضع ويطلبوا من المسؤولين انهم يتدخلوا ويديروا لهم شي حل. ومن هاد الناس هاد المرأة الحرة اللي غادي تخرج وغادي تنتفض وغادي توصل صوتها وصوت الناس اللي كيعيشوا نفس المعاناة. هانتوما بلاد التقاعد، بلاد الجنود اللي خدموا المغرب، اللي خدموا المغرب 32 عام، وفي الاخر جا ما لقاش حتى قرعه الماء يشربها، كيدور بالبواده باش يسقي، كيتسنى السيتيرنا، جا من السيتيرنا والبيدو وجا السيتيرنا والبيدو. ولاد الجنود المغاربه اللي خدموا المغرب وضحاو هما هادو. هانتوما ها الحياه ديالهم غا خايفين ما قادرينش يبانوا، هما راهم واقفين بالبواده كيسعاو، كيديروا لينا المهرجان. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق على هادشي كيديروا لينا. من الصباح حنا كنتسناو السيتيرنا، سيتيرنا وما قدروش يقوموها، مشاو شكلاو المازوت وخلاو l'essence ديال الموتور اللي غيدوز الماء للناس. هذا هي المعازيز اقليم خميسات، الماء ما كاينش. واش واحد خادم غا 5 سنين في المغرب وكيجي يلقى la piscine ويلقى فيلا ويلقى طوموبيل، وواحد في المغرب خادم 32 عام وفي الاخر يجي يزبيد يتسنى السيتيرنا يسقي منها. واش ماشي حشومه عليكم؟ واش هذه هي بلاد المسلمين؟ هذا هو المغرب. واش هادو هما المغاربه؟ فين حقوق الانسان؟ فين الناس اللي غيدخلوا في هادشي ويشوفوا هاد العذاب اللي كنعيشوا حنا ودايرين لينا المهرجان؟ واش حنا المهرجان اللي خاصنا والشيخات؟ الله ياخذ فيهم الحق. زيدي صوري الزباله ملي كنلقيو بلاصه المهرجان يجيو نلقيو غير الزباله، حنا ولا الناموس تيقتلنا، لا ما لا باش يغسل بنادم، وزايدين لينا مخلي لينا الزباله. ها هما الناس كيدوروا بالبراوط وليني راه ما كاينش اللي فيه النفس يجي يبان يهضر ولا يجي يشوفوه الناس، يشوفوا هاد العذاب فاش عايش بنادم اللي في الاخر ولا بنادم يتسنى يدور بالبواده بحال الكلب. ما بقات عندنا حتى قيمه في هاد البلاد هادي اللي جابوا لينا ليها غير الشفاره، ما كاين لا محاسبه لا حتى حاجه. اجيو تحاسبوا مع هاد الشفاره، شوفوا واش تيديروا لينا، اجيو تحاسبوا معاهم، تحاسبوا معاهم، شوفوا شكون اللي حاط اليد على هاد البلاد هادي تياكل فيها. هادشي راه ماشي معقول، راه حشومه عليكم. عيينا ما نهضروا، ما بغيتوش كاع، ما بغى حتى واحد يسمع الصوت ديالنا. واش حتى الحق ديال الماء ما كاينش باش نشربوا غير قطره الماء ونغسلوا لولادنا، ما كاينش هذا الحق، ما تعطاش لينا في هاد الصهد هذا وفي هاد الموت. كنا كنشوفوا الصومال وكنقولوا اش هادشي كيطرا في الصومال، دابا ولينا حنا هما الصومال، ولينا بلاد الصومال هي هادي اللي ولا فينا، ولا الجوع والقهره والعطش وكلشي كاين فينا، وما كاينش اللي غيشد لك الحق ولا يهضر معاك. واش هادي بلاد الاسلام؟ هذا بلاد المغرب، هادي مغرب، هادي مغرب، هادي راه لكم. حنا ما بقيناش عارفين راسنا راه حنا مغاربه. انا ما بقيتش عارفه راسي رانا مغربيه. الا كان المغرب بحال هكا راه تنتمناو الموت ولا هذا المغرب هذا نعيشوا فيه. ولادنا مكرفصين وحنا مكرفصين، وجندي خادم 32 عام ديال ال service وفي الخارج يدور بالبواده تيسعى، جا من البيدو ومن السيتيرنا وجايبين لينا السيتيرنا وبيدو، وحتى السيتيرنا ما قدروش يقوموها. حشومه عليهم. الوالدين عطاو الدم ديالهم في الصحراء وفي الاخر كيتكرفصوا علينا بحال هكايا. واش هذه دوله ديال الحق والقانون؟ فين هو هذا الحق وفين هو هذا القانون؟ الله ياخذ فيهم الحق، والله ياخذ فيهم الحق على هذا العذاب اللي داير لينا وعلى هذه العيشة اللي وصلونا ليها ولاد الدل. ولينا كنموتوا، الحرارة شاعله في الدنيا وحنا ما لاقيينش جغمات اللي ما نشربوها ونغسلوا لولادنا. حشومه عليهم هادشي اللي كيديروا لينا، حشومه عليهم. حنا ماشي ضد ان واحد يكون جندي ولا يكون، راه حنا تنفتخر ان با خدم المغرب والزوج ديالي خدم المغرب. ابسط حلم ما بقيتيش تقدر توصلو، وابسط حلم هي تشرب غير قرعه الماء ما كاينش. المغرب هذا هو المغرب اللي ما تعرفوش، هو هذا المغرب، ها هو ها المغرب اللي ما عرفتوش، هو هذا العطش بلاد الصومه اللي كنا كنشوفو احنا ولينا عايشينها، هي هذه. والمهرجان راه ياك خاصنا المهرجان، والله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق على هادشي اللي كيديروا لينا. وتنتمناو يجي شي واحد، شي محسن، يجي شي محسن يجيب لنا شي جغمه الماء، راه حنا تنموتوا.